أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله ما شاء الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. حتى
माशाल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद सुभान अल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह वक़ालू الحمد لله الذي صدقنا وعده الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. माशाल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद अहसनत या शेख सुभान अल्लाह माशाल्लाह فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت وإذا الكواكب انتثرت
माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب अल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह अल्लाहुम्मा जिद फजिद सुभान अल्लाह बहुत खूब करे साहब فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب لا
الله والله أكبر ولله الحمد. وإنك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم وصدق